رايحين نحضروا مع بعض وصفة علاجية تحضروها في الدار بلا ما تروحي تشريه من عند صيدلي، ويجي احسن من اللي يتباع. وصفة علاجية تنفع للصغار وللكبار، بمكون كاين وموجود عند كل واحد. يلا نحضروا الوصفة مع بعض. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. معكم ام بتول. جيتكم اليوم بتدبيرة كاين بزاف حكمتهم لا قريب والسعلة ما حبش تروح اليوم، خاصة مع الكريماتيزر. جبت لكم وصفة ان شاء الله تجربوها وتنفعكم. عندنا عشبة الذرو، كنا غسلناها مليح. نزيدو تاني معاها القرنفل الطيب. وكاين بزاف راهم يشتكوا من السعلة تاع الصيف، والسعلة تاع الصيف تجي واعره وطول باش تروح. ما لقى كاين يروحوا للطبيب وما نفعتهم لا دواء لا سيرو. جيتكم بهذا الوصفه وان شاء الله تعجبكم، ونتمنى ان شاء الله تجربوها. نحو كامل هذه الاغصان بهذه الطريقه. بعد ما نقيناه ونحيلو له كامل الاغصان اولي بهذا الشكل. كاين بزاف يقولوا لي من القهوه تلقاها عند بائع الاعشاب ولا في الغابه، اللي يسكنوا على برا يلقاوها في الغابه. والقرنفل ايضا تلقاها عند بائع الاعشاب عند العشاب. ديري كميه تاع القرنفل في القدره اللي فيها الماء ما عادي من حنفيه، وديري كامل الكميه تاع الذرو. درنا كامل الكميه مع الماء هذا، نديروها على الفرن ونقسلوه ونخلوه يغلي مليح. كي يبدا يغلي راني نوريه لكم وبيقتاش تطفوا عليه. من بعد نخبركم. بعد ما غلى الكميه تاعو نقصت ولات في النص، ولا اللون تاعو بهذا الشكل. نطفيو عليه نخلوه يبرد مليح، نغطوه ونخلوه يبرد، ومن بعد نكملوا الوصفه مع بعض. بعد ما برد لنا الخليط نجوزو نخدموا السيرو تاعنا. هنا راني عبرت بهذا الكاس 6 كيسان، راح ندير كميه كبيره 6 كيسان من هذا الخليط مع 3 كيسان سكر عادي، سكر حبيبات، مع القارص. هذا هو الكاس اللي عبرت به. نديرو السكر 3 كيسان تاع السكر مع الشحريحه تاع الليمون، الكميه تاع السكر كامل، ونديروها على نار ونبقاو نحركو حتى يذوب معنا السكر. نديروها على النار تكون قليله، ونبقاو نحركو حتى يذوب معنا السكر، ونخلوها تغلي حتى يعقد معنا الخليط. كي يولي الرغوه بهذا الشكل ويعقد معنا الخليط نطفيو عليه ونخليوه يبرد. ولحقنا نهاية الفيديو مع السيرو تاع الذرو اللي فيه فايدة كبيرة، وخاصة الأطفال. كل ما تحكمهم ديك السعلة ولا نيفهم يسيل تطيرهم منها مغرف صغيرة تاع القهوة، وللكبار مغرف كبيرة تاع العشاء. القوام تاع السيرو تاعنا بهذا الشكل، يجي ثقيل وكيما السيرو اللي يتباع برا. حاجه طبيعيه ونقيه تخدميها في الدار وتحضريها لوليداتك. وصفه سهله وبسيطه، مكوناتها بساط، وصفه علاجيه ان شاء الله تنفعكم. والاحتفاظ تاعها في علبه زجاجيه تكوني عقمتيها من قبل. تحبي ديري في الفريجيدار ولا تخليها على برا ما يصرالو والو.
وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموا أختكم أم بتول بجام وبارطاجوا الوصفة مع الأحباب والأصدقاء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.